السلام عليكم. اليوم الخرجه ديال اليوم جيت للجودويل. هذا واحد store فين كيتباعوا الاشياء اللي déjà مستعملين، بحال الا بغيتو تقول البال في المغرب، ولكن هو فيه كلشي، فيه هاد البيسلات ديال الكوزينة، فيه ماعن الكوزينة. هادشي فيها الكتوبه، فيها الماعن. انا كنوريكم معايا هاد البيسلات الصغيورين، كاين الكويسات، كاين هاد القريعات، كاين كاسرول، كاين كلشي تقريبا، وكلشي مستعمل ولكن باقي مزيان. عجبتني بزاف هاد الكاسرولة الحمراء، اللون ديالها زوين. كاين هاد décoration، كاين بزاف ديال ال décoration، كاين même les tableaux، كاين les jouets ديال الدراري الصغار. كما كتشوفوا كاين حتى هاد les abat-jour، كاين بزاف الاشياء اللي تصلحوا للدار، كاين les valises. الناس اللي يلاه جاو لامريكا، اللي يلاه باديين، يقدروا يجيو لهنايا يتغداو. كاين pas mal de choses، كاين les jouets ديال الدراري حاسين مزيونين، وكاين هاد الفراش ديال الناموسيه وداكشي، كاين صبيبطات، كاين الحوايج، كاين vraiment pas mal de choses. كتلقى شي حويجات نقيقين vraiment. شوف هاد السنيدله شحال نقيقيه، ب15 دولار، هادي اللي حداها 16، يعني الثمن معقول. هنا كاين ال suits ديال الرجال، الكريفيطات ديالهم. شوف هاد السويك شحال صغيور ومزيون. شوف هاد السبيطات ديال les enfants شحال cute، مزيونين بزاف. هادي ديال الباب، هادي ديال الشتا. كاين السيكان، كاين les plantes. وهادو ال dresses ديال les soirées مزيونين بزاف وكيبانو بحال جدادين، même هما déjà مستعملين. وهاد الجهة ديال الاكسسوارز، كاين les montres، كاين les parfums. كاين les bijoux، كاين خويتمات، bracelets، سنيسلات، كلشي موجود. vraiment كاين le choix، كاين العيالات والرجال، كلشي موجود. هادو ال séchoir vraiment ما يفهمنيش غادي نلقى les séchoirs ولا. وهنايا كاين sunglasses. وصافي تسالات التركيله ديالنا، نشوفكم نهار.